مرحبا يا جماعة الخير، عدنا إليكم من جديد. نتابع الهجمات. وصلنا عند هجمة حسن شعار أبو شفيق الملقب رندوشوب. بسم الله نستعرض هجمته كيف هجم. أنا صراحة ما تابعت لهلا، خليني أتابع معكم شو عمل أبو شفيق الملك. نسرع الهجمة، طلع الدعم، طلع دعمه تنين. نشوف شو عمل بالدعم. نزل له الدبان مينيوم، بعدين ملكة، ما استخدم خاصية الملكة. كفو يا أبو شفيق. شوف نزل من لافة أول شي، بعدين منطاد. صراحة كان مسافة المنطاد بعيدة شوي. الله يعطيك العافية. المهم استخدم ال surge بأول خط، لحق نفسه. الله يعطيك العافية. طبعا الهجوم الجوي لازم يكون هذا سريع، وصراحة أبو شفيق كان سريع، لهيك قدر يختم على القرية. طبعا القرية level max، level 9، بس عنده الصواريخ ما هم مكسين. طبعا شوف نزل الملك هون كرمال شو، ياخذ الضرب من الساحر وال archer والمنطاد يقش الابراج. الملك راح ضحية للمنطاد. بس كيف هلا قتل الملكة؟ بدي اعرف انا كيف قتل الملكة ابو شفيق. اوه المنطاد اللي قتلها. كفو يا منطاد، كفو يا ابو شفيق. صراحة الله معك كان بهالهجمة يا ابو شفيق. بس صراحة معلم، كان ركزت باخر الهجمة مزبوط، لو ما ركزت كنت جبت العيد. بس انت كفو، الله يعطيك العافية. هيك خلصت الهجمة، الله يعطيك العافية يا ابو شفيق على 3 نجوم، تسلم. نستعرض هلا هجمة رقم 17، هو الجولاني. هذا الشاب شوي صراحة تفاعله بالشات ممتاز، شاب أكابر.